أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم
الله. أنتم أجملتم يا شيخ، بارك الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. سبحان الله سبحان الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ما شاء الله ما شاء الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. आवाज़ खोलें भाईजान, आवाज़ फुल करें। ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. إن شاء الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नाराए तकबीर, शान कुरान, मकाम कुरान, पाक मिसर दोस्ती, पाक मिसर दोस्ती। واصبر وما صبرك إلا وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنتم وأجملتم يا شيخ. أيدك الله بروح القدس يا شيخ. ما شاء الله. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ما شاء الله ما شاء الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ما شاء الله ماهر القرآن. ما شاء الله صوتك جميل. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو
شاء الله. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. ان شاء الله. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ
وما طغى الله ما شاء الله. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند سدرة المنتهى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. حفظك الله من الليل. ما شاء الله يا أستاذ أنتم جيد وصوتك جميل ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك في صوتك ما شاء الله. शान कुरान, मकाम कुरान, रिफत कुरान, नाराए तकबीर। عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. اللهم زد فزد ما شاء الله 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 جيد يا أستاذ ما شاء الله أنت ماهر ما شاء الله. عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. ما شاء الله اللهم زد فزد ما شاء الله. الله يبارك في صوتك
حفظك الله من الغيب. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله ما شاء الله. طيب ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. الله يبارك في صوتك. أيدك الله بروح القدس يا أستاذ. إن شاء الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. آمين آمين. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. नाराए तकबीर, शान कुरान, मकाम कुरान, रिफत कुरान। ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قد نورتم قلوبنا يا شيخ. ما شاء الله. شكرا جزيلا شكرا جزيلا. ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله صلى الله عليه وسلم. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب.
وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله أحسنتم وأجملتم. ما شاء الله يبارك في زيد. حفظك الله من العين. اقرأ باسم ربك الذي خلق. سبحان الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الذي علم بالقلم. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. وربك الأكرم. وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم بالقلم. علم الإنسان. علم الإنسان. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. أحسنتم وأجملتم. صوتك جميل. ما شاء الله. أيدك الله بروح القدس يا أستاذ. صدق الله العظيم.